السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نهاركم زين ومن أسعد الأيام يا ربي. الفيديو اليوم برعاية حفلة التخرج متاع ملوكة بنتي والتحضيرات التخرج حفلة نهاية السنة الدراسية. وأنا قلت التخرج خاطر ال maîtresse نتاعها وقت اللي كلمتني باش تعطينا، باش تقولنا على l'invitation الكل، عطاتنا ال thème اللي هو نتاع اللبسة noir et rouge، وقالت لنا حفلة التخرج نتاع الصغيرات. فرحت برشا بيه وقعدت نحضر له جمعة كاملة. اخترت اني نخيط لها اقتباسا من افكار امي، خاطر انا وانا صغيرة كانت امي في الحفلات في المناسبات هذه تختار لي لبستي بكل دقه وبكل رعاية وتبدا تحضر وتعاود. فحبيت اني نتورث الحكاية هذه كيف العادة والعوايد من عند ميمتي، ونتعامل مع بنتي كيف ما امي تعاملت معايا. اخترت اني نخيط لها. مشينا الحي تضامن، الحي هذا تقريبا قريب الحي الجمهورية وين عشت انا، وين كبرت وين تربيت. كان المتنفس الوحيد عندنا، كنا نمشي ونقضي ونحوس وناكلوا، حسيلو كل شيء فيه، انا وصاحباتي ومع امي ومع دارنا والكل. هو حي ما شاء الله معبي بسم الله ما شاء الله، ومن ارخص الاثمان فيه، ارخص حتى من وسط البلاد. المهم وهذا النهار الثاني بعد ما شريت لها القماش، اليوم غدوه رجعت باش شريت لها sandale وشوية اكسسوارات، ومن بعد ما خذيت لها حشمت حسيلو باش نصور في البوتيكات ما صورتش. بعد ما خذيت لها هزيتها تلعب البلاصة هذه ال lycée هذا وين اخر باك عديتها candidat، عديتها في ال lycée هذا، يعني ما قريتش عام كامل، juste عديت ال concours في اخر العام وكهو، خاطرني نعاود وقتها. ذكريات محلاهم حسيلو. قعدت نصور ونسترجع في ذكرياتي بكل حب، وانا نحب البلايص اللي انا ننتمي لهم. حي تضامن واشتهيت برشا حاجات، حسيلو كاس citronnade وكعبه بشكوت البولو هذيك، احشمت باش نصور الحق، mais نحيت شهوتي. هوني طول هزيتكم للحفله، ال thème محلاه والتحضيرات محلاهم والروضه محلاها و la maîtresse نتاع بنتي محلاهم، وبالحق عملوا حفلة فيها لما برشا حاجات بكل حب. وانا بكل اعتزاز وبكل فخر نقول لهم je suis très fière والله بالنتيجة اللي وصلت لها بنتي. دخلتها 3 سنين عمرها، قلت خليها تلعب وتتعلم هكا وتندمج مع الصغار، فتفاجأت ب résultat ياسر طيارة بالحق، يعطيهم الصحة. كيفاش لاهين بيهم، بنتي تقرا في قرآن، بنتي تتعلمت الحروف، أناشيد، تحية العلم، danse، sport، حسيلو متنفس كامل متكامل بسم الله ما شاء الله. بالحق أنا فخورة بهم برشا. ما لقيت ما نقول، هما ما يعرفوش اللي انا ما يتبعونيش يعني والكل، mais انا عندي حاجة نحب نقولها، راهو باش صغيرك يتعلم وباش يقرا في entourage باهي، مش لازم في مدارس internationales ولا في اماكن راقية وغاليه، مش المهم. انا بنتي تقرا في حي الجمهورية بحذا دار امي، حي شعبي بسيط، روضة ماهيش غاليه، حسيلو في المتناول، mais كل شيء مختار بعناية. les maîtresses متاعهم يحبوهم، هما شوية صغار مش برشا عندهم، بالحق les maîtresses بنتي يحبوها بالقدا بالقدا ويتلهوا بها. نهار اللي تغيب مثلا مريضة يطلبوني بتليفون يسألوا، لاهين بها في ماكلتها. انا بنتي صعيبة في الماكلة برشا، تبدا تحاوس فيها بالساعة باش توكلها، يرقدوهم، لاهين بهم من كل جهات. بالحق انا سعيدة وفخورة وفرحانة ببنتي، توا عمرها 4 سنين ما شاء الله، نتيجة بالحق نتيجة طيارة في العمر هذا، يعطيهم الصحة بسم الله ما شاء الله. حسيلو خليكم مع بقية الفيديو، تفرجوا في الجو متاع الصغار وتفرجوا في السحار. بصراحة ما نحكي لكمش على الحفلة محلية قديش تفرهدت فيها وقديش تنفست فيها، والصغيرات محليهم. ان شاء الله ربي يرزق كل انسان شيء يجيب bébé وشيء يجيب صغير، ربي يرزق الناس الكل. بالحق محليهم الصغار، زينة الحياة الدنيا والله. خليكم مع بقية الفيديو، تفرجوا في السحار وفي الجو وكيفاش خذوا شهيدهم صغيرات والكل. هاي ونقعد الكل في بقايعنا توا باش نتعداو الفقرة الأخرى، ماذا بيا نعمل لكم برشا حاجات مزيانين. هاي مادام حفلة آخر العام خلينا نشيخوها. هاي. هاي نقعدوا الكل خاطر توا باش نتفرجوا في الالعاب السحريه. تحبوا السحاره؟ هيا مالا نقعدوا في بقيعنا باش نتفرجوا في السحار. ايوه، هاي نقعدوا. ملوكة، ملوكة. وريني المكياج، وريني المكياج. ما تتعملش مرتين، يلزمنا نقعدوا ونركزوا باش نجموا نتبعوا. هذا النسر زيدا كان عظمه كيما تنجم تكون بجعه. وهذا شنو هذا؟ ببغاء، صحيح. وهذيا حمامه ولا حمامه اش تعمل؟ تطير الحمامة. شو نحسب؟ 1 2 3 نقول لها الحمامة طير. نقول لها الحمامة تطير، وقتها تطير الحمامة وتجي كان بطريقة سحريه. اعطيها تصفيقه كبيرة كبيرة كبيرة. كتكوتة، لا هاك حط يدك هاك، صحيح هكا هكا. هاي تصفيقة كبيرة كبيرة على كتكوتة. Respira, mami, pero no te nuevo con el chiqui. No, ya, وصلنا لآخر الحفلة، وقت استلام الصغار الجوائز متاعهم. بالحق حسيت إحساس ياسر محلاه، حسيت اللي أنا كبرت واللي بنتي كبرت، وحسيت بروحي فرحانة من داخل. إحساس محلاه، حسيلو صغار في ساعة ما يكبروا. البارح برك أنا عرست، البارح برك أنا جبتها، البارح برك أنا صغيرة ونلعب ونقرأ في الروضة. حسيلو إحساس وشعور ياسر محلاه. والروضة مختارين كل شيء بعناية وبدقة وبحب، وحاجات صنعت باليد. الحاجة اللي تتصنع باليد نحسها تدخل القلب أكثر من الحاجات المشرية واللي الناس الكل يستعملوها والكل. أنا هكا، أنا هذه لولو بنت خويا، والتصويرة الأولى ملوكة. حسيلو إيلين وملوكة ديما مع بعضهم، ربي يفضلهم، ربي يعطيهم الوقت الطيب. محليه الفيديو بالحق، نعمل فيه وأنا نمنتج الفيديو، أنا مرة نضحك، مرة تجيني دمعة، مرة محليه الفيديو. أحلى ذكريات باش تقعد لي في اليوتيوب، ومحليها نعاودها للمرة الألف. فكرة اليوتيوب إنه يخلي لك ذكريات ياسر مزيانة. حسيلو يعطيكم الصحة إذا وصلتوا للمرحلة هذه من الفيديو. ما تنسونيش في ال j'aime وال commentaire وال abonner، وبسلامة.